ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده بقى ايه هنعمل مع بعض؟ هنعمل محشي بتنجان وكوسه. النهارده كان اخر يوم في رمضان، كان يوم الوقفه. وانا كنت مسجله يعني لسه مسجله الفيديو. في فيديوهات كتير والله لسه عايزه تتسجل. لو اول مره تشوفيني، يا ريت مش تنسي تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا بقى ايه نبدا الوصفه ونشوف هنعمل ايه. هنا معايا بتنجان متقور وكوسه وفلفل. هنعمل محشي بتنجان وكوسه وفلفل، وهسلق لحمه، وهنعمل سلطه ولسان عصفور. هنا بقى ايه معايا البتنجان متقور بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، والكوسه مجهزاهم. وهنا معايا لحمه. اللحمه ايه انا بعملها بطريقتين. ساعات بشوحها في سمنه بلدي، واغلي ميه في الكاتل وادلق عليها. وساعات بعملها كده لما بكون مستعجله عشان انا كنت متاخره. هنا حطيت ميه غلت على البوتاجاز، وبعد كده بعد ما الميه غليت نزلت بالقطع اللحمه. انا دايما بقول للجزار ما تقطعليش اللحمه، هات لي قطع على بعضها كيلو او الاتنين كيلو، وانا بقطعهم براحتي ايه القطع اللي انا عايزاها. هنا بقى ايه مش هحط التوابل الا لما اللحمه تطلع الريم بتاعها زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. ببدا اشيله. وبعد كده هنا معايا البوكيه جارنيه اللي هو البصل والطماطم والبهارات، الورق بقى اللوري والفلفل الاسود والحبهان، كوبيبه صيني. طبعا ما بحطش ملح دلوقتي. وبحط حبه صغيرين من السكر عشان بيسرع معايا تسويه اللحمه لما بتكوني مستعجله. مش بتكوني مستعجله بتسيبها براحتها. هنا بقى ايه جبت حله ونزلت فيها بمعلقه سمنه وزيت. انا دايما بحب اعمل المحشي بكتر الزيت عشان بيخلي الرز معايا بيلمع، ورزايه مفلفله وحلوه كده. فما بكترش، يا دوب بس بحط معلقه من السمنه بس. هنا نزلت معايا بالبصل المفروم ضربته في الكبه. عقبال ما البصل خد تشويحه كده واصفر، كنت جهزت معايا صلصة الطماطم. هنا هنزل بصلصة الطماطم. تمام. وايه وهبدأ انا حسيت ان الطماطم خضرة شوية، فجبت معايا معجون من الطماطم وهنزل بيه اهوت. وبحب برضه احط معلقتين من صلصة الطماطم، برضه بتخلي الصلصة معاكي كده حمرا وحلوة اهي. وبعد كده حطيت البهارات بقى ايه، حطيت الفلفل الاسود والكمون والملح. وهنا معايا الرز كنت غسلته و صفيته في المصفى، وهنزل عليه بالطماطم اللي بحط على الصلصة وهي بتتسبك. بحط عليها الملح والفلفل الاسود والكمون والسبع بهارات والمرقة. بحط المرقة، انا بحب احط المرقة في الاكل. هنا بقى ايه هبدأ اقلب الطماطم مع الرز. وبعد كده بروح نازلة بالخضرة. بحب اقلب بس الطماطم الاول كده مع الرز، بعد كده انزل بالخضرة. هنا بقى نزلت بالخضرة. تمام. هبدأ بقى اقلب ايه كله مع بعضه كده. بصي الرزايه مفلفله ازاي، الزيت مخليها مفلفل وبتلمع وحلوه. هنا بقى ايه هبدأ احشي البتنجان زي ما انتم شايفينه بالشكل ده كده. هبدأ احشيه وبسيب فيه عقلة صباع من فوق عشان طبعا الرز لما بيستوي بيزيد، فيقوم الرز ما يطلعش من البتنجان والحلة تبقى فيها رز. هنا بقى ايه حشيت البتنجان اهوت زي ما انتم شايفينه وتسيبي عقلة صباع زي ما انا بوريكي كده. بس البتنجان بيلمع وجميل ازاي. اليومين دول اصلا البتنجان حلو قوي. وهحشي بقى ايه الفلفل. انا بحب احط فلفل رومي وفلفل سبايسي. والكوسه هحطها في الصينيه، مش هسويها مع البتنجان لان احنا بنحبها في الصينيه، وبحطها في الفرن بتبقى احسن. هنا خلاص بقى كنت حشيت كله. هبدا بقى ايه ارص الكوسه في الصينيه وهسقيها الشوربه اهي. وبعد كده ايه رصيت هنا البتنجان والفلفل وهسقيهم شوربه واحطهم على البوتاجاز. هنا خلاص بقى ايه بدأت اجيب ايه الشوربة. اللحمة معايا كانت استوت خلاص. هنزل بالشوربة على الكوسة زي ما انتم شايفين كده. وكنت مولعة الفرن لدرجة حرارة 180. سخنته يعني قبل ما ادخل صينية الكوسة.
وبولع من فوق ومن تحت، بس بشغل من تحت شويه. لما الكوسه بتشرب الميه بروح فاتحه عليها الوش. هنا بقى ايه البتنجان هبدا برضو اسقيه شوربه. الشوربه بتخليها لغايه نص البتنجان، مش بتزودي قوي عشان ما يتعجنش وفي نفس الوقت يبقى مستوي كويس اهو. هنا بقى خلاص كده كنت سقيت البتنجان وخلصت والحمد لله الاكل استوى. وهنا بقى ايه كنت فرشت بقى السفرة، كان خلاص الاذان هيأذن وهم راحوا يصلوا وانا قلت اغرف عقبال ما يصلوا المغرب. اهو البتنجان بصوا الكوسه جميله ازاي متحمره تحفه. جهزت بقى الاكل وحمرت اللحمه في سمنه بلدي، في معلقه سمنه بلدي، وعملت العصير والسلطه ولسان العصفور. وهنا بقى ايه بدات اغرف عقبال ما هم يصلوا ويجوا. اهو بصوا الجمال حلوه قوي. الطريقه دي جربوها يا بنات هتعجبكم جدا. في ناس بتحبها بتسويها مع البتنجان وفي ناس بتحب تعملها في الصينيه في الفرن. انا بحب اعملها صينيه في الفرن زي ما انتوا شفتوا كده بالشكل ده كده. يا ريت بقى لو الفيديو عجبكم يا ريت تشجعوني وتكتبوا لي كومنتاتكم الجميله الحلوه اللي انتوا بتكتبوها ديت. ومش تنسوا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان اي فيديو ينزل يوصل لكم وتشوفوه. وكومنتاتكم بتفرحني، ولما بتكتبوا لي ان انتوا من انهي بلد برضو ببقى مبسوطه جدا وبفرح بيكوا وما تنسوش بقى ايه يعني تشجعوني كده عشان كل ما اعمل فيديوهات. انا في فيديوهات كتير مصوراها بس لسه عايزه يعني اسجلها وامنتجها هنزلها لكم ان شاء الله. هو خلاص بقى كده كنت غرفت الاكل كده اهو. المحشي بقى كان سخن وكنت بقى بطلعه كده ارصه. اكل كان ما شاء الله كان تحفه. انا حبيت ان انا اغرفه قدامكم يعني. هنا بقى لسان العصفور، عملت شوربه لسان عصفور اهيت، واللحمه والسلطه. كده خلاص الفيديو خلص. يا رب يكون الفيديو عجبكم اشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده، وان شاء الله اشوفكم على خير ودمتم بالف خير. باي باي.